عسلامة، أهلا وسهلا بكم. معكم عرفات بن مرزو في إيكولوجيا بودكاست الموسم الثاني. كيف في الموسم الأول إيكولوجيا بودكاست باش تحاول تحاور عديد الضيوف والخبراء اللي باش يحكيونا على البعد الإيكولوجي من موقعهم ومن الخبرة اللي عندهم. للتذكير، إيكولوجيا بودكاست هي منصة إعلامية تهتم بالشأن البيئي من إنتاج ستارت اب وايس، والحلقة هذه مدعمة ومولة من فونداسيون فريدريش شابرت. اليوم باش نحكيو على موضوع حساس، موضوع يهم الشأن العام المحلي كان نجم نقولوا هكا، اللي يربط بينات البعد البيئي والبعد المجتمعي والاجتماعي. في الموضوع هذا استضفنا يعني ناشط بيئي باش يحكي لنا على الموضوع هذا، اللي هو الأستاذ والسيد عادل العزابي. سعادل، عايشك مرحبا. أهلا وسهلا، مرحبا بك. يفضلك عايشك. شنو أحوالك؟ شنو أمورك؟ ديما جوابي متاع العادة كي تونس وكي البلاد بصفة عامة والكرة الأرضية كبشر وككائن حي في وسط المنظومة الكل، نحاولوا نتفاعلوا قدر المستطاع ونحاولوا نساهموا باش ما تزيدش يكملوا عليها خاطر وضعيتها مخطرة. معقول. باهي سي عادل، نذكرك أنت خبير في التنمية المستدامة وناشط في المجتمع المدني من خيرات، يعني عشرات السنوات يعني اللي أنت في الموضوع هذا. ونذكر سي عادل قبل كنا نشتغلوا مع بعضنا على سيجومي، على صفقة سيجومي والتحديات اللي تواجهها، تحديات اجتماعية ايكولوجية وعلى عديد الأصعدة، التأثيرات المختلفة. وكنت بينات الموجة الأولى اللي في فترة من الفترات وقفتوا المصب متاع هنشير اليهودية. عملنا اعتصام في وقت بن علي بصغارنا. نذكر يتصور ومازال فريشك وقتها، مازال الفوتوي بتاعه ما مملاهش. في الثمانينات النجدة نختنقت المروج، طول مشيت في باله وأطفال الحجارة وجماعة أبو يقلعوني. والله بعد مهم جدا، يعني البعد الاجتماعي، العباد والعيشة متاعهم وعلاقتها بالبعد البيئي والبعد الإيكولوجي. يعني كيفاش ترى أنت العلاقة هذه؟ أنا نراها واضحة، نرى المشاكل الإيكولوجية تجي أساسا من المشاكل البيئية، ولا العكس بالعكس ذات؟ هو المخطط العمراني متاع كل مدينة المفروض أنه ياخذ البعد البيئي بالحساب، خاطر أنت باش تخلق فضاء عايش جديد وباش تتدخل بعنف، لأنك باش تفرض نمط جديد وبني وبيتون وطرقات وزفت والدنيا مقلوبة، فهمتني؟ لكن نحب ولا نكره التنمية الاقتصادية تجلب الناس، والناس كي باش يجي تخدم غادي باش تعيش، دونك وين باش تسكن، وين باش تاكل، كيفاش تتصرف، كيفاش تعمل كذا الكل. هذا الواحد heureusement يعني شيء إيجابي أنه مخططين مدن دخلوا البعد هذا من مدة، فهمتني؟ وحتى المهندسين المعماريين ولاو يدخلوا في البعد هذا. من بين الحاجات اللي وقت بين قوسين أنا عملنا تعاضدية متاع سكن ومكنا عمال، يعني موظفين وعمال أعوان الوكالة متاع التبغ والوقيد باش ينجزوا مشاكلهم المساكن متاعهم. ووفرنا 3 معناها مهندسين معماريين باش كل واحد يفصل داره حسب احتياجاته. والبعد متاع استعمال المواد المحلية، البعد متاع الفضاء العيش يجب يكون فيه توازن، حتى متاع التوازن البيئي أكيد، لأنه مجنين الديار بامبورت الحجم متاعهم، أما ديار بجنينهم ظريفة مش برطمانات. وكيفاش المسكن ما يكونش انرجيفور. مثلا الدار اللي عملتها أنا هي دار إيكولوجية، بالمعنى أنه
فما عزل تاع الحرارة والصوت واحد، كل حيط فيه 3 طبقات، السيمان يعني بيتون أرمي في الوسط، الزبس الداخل، والحجر منقوش البر. يعني حتى حكايتك التلا ديما ودهن وديما ما فهمش، فهمتني. والأساس هو وين وجهت المسكن متاعك. قاعدة قديمة يعني يقولوها الناس قبل، يقول لك البيت اللي تدخلها الشمس ما تدخلهاش طبيب. أي. هذا ناس معناها فاهمة الوسط كيفاش يكون وسط إيجابي وهو يتعامل معه بالإيجاب. دونك المشكلة الموجودة فما توسع عمراني وطلب كبير، مش ديما ترافق فيه مخططات كاملة، أو حتى كيف تتعمل المخطط للأسف ما تحترمش. احنا عندنا غابة في شمال الحي وتزرعت، حرصنا باش تتزرع كجمعية. احنا جمعيتنا أسسناها باش سكرنا بسبب الزبلة، لأنه ما عادش عنده محل من العرب. شو تجيب 1500 طرناطة كل يوم؟ أي في المروج، في قلب العاصمة، فيها شيرة يهودية نسميه الاسم اللي ولا من بعد منتزه بيان سور غراس او ترافاي كايتي رياليزي بار سي ان ترافاي ميليتون عملته الجمعية وطرحنا تحديات جمة يعني. فما ناس تقول لك انت مهبول هذاك باش يتنحى. مسؤولين في السلطة هو جاي قبل لي، قلت هو جاي قبل وباش يمشي قبل واحنا انا جينا تويك وابرتو خذينا لوتيسمون متاع وكالة العقارية للسكنة، يعني عم نتابع وزارة التجهيز، ماهوش متاع عشوائية وانت رميت روحك غادي ولا رميت روحك غادي وكذا. ايه تاع اسمك انت تحت. بالله العوام اللي عداهم المصب والعباد دايرين بيه، كيفاش كانت العيشة غادي اجتماعيا على القليلة؟ شوف، هو في الحقيقة كان معزول على المناطق السكنية. اي ما كي يحرقوا هما غادي المروج يعني. هنجيتك حي سينا ابن سينا توا والمرشدين توا ما كانتش مسكونة، والكبرية كان فيها شكون يسكن، وكانوا يخرجوا برباشة من غادي، فما ناس عايشة من المصب يمشيوا كبار وصغار ويبربشوا كل واحد على شي بربش، فهمتني. ولكن وقت تولي 1500 طرناطة في النهار، وقت تولي المساحة 100 هكتار، أصبح الأمر بحجم كبير، ما عادش بتاع 4 من الناس ولا 5 من الناس وكذا. إيه المجتمع هذا كيفاش باش يعيش، كيفاش باش يتواصل، كيفاش كذا. وكان لنا شرف أن احنا طرحنا مشكلة اسمها الفضلات في تونس، حتى حد ما كان يغزر له، لا واحد غادي ويمشي على روحه، هي غادي شنو اللي قاعد يصير مش ينجم يصير ونصير سويت، فهمتني. دونك قلنا لا، التصرف في الفضلات أصبح أمر ضروري في اتجاه التثمين، مش في اتجاه اردمها في حفرة، لأنك ما حلتش المشكلة. به اللي يهمني في هذا أنا نحب نعرف التأثير السلبي ومن بعد التأثير الإيجابي على القليلة باش نفهم الانتراكشن، العلاقة المباشرة بينات البعد الإيكولوجي والبعد الاجتماعي. يعني قبل ما يتسكر المصب ومن بعد ما يتسكر المصب، ومش ناخذوه كمثال، مش نحكيو عليه نحن نركزوا عليه، باش ناخذوه انطلاقا منه عشناه. يعني مش هو في الحقيقة شنو المطلوب؟ بشر عنده بنادار يلقى روحه يتنفس في الهواء المحروق متاع الزبلة. اليوم الجائحة متاع الكوفيد وراتنا قيمة التنفس. الماء تنجم تصبر مدة معينة، الماكلة تنجم نفس تموت في وقتها من بعض دقائق وبالسلامة. ولفتة الاحتجاج كانت النجدة أن نختنق أطفال المروج. الإنسان يختنق شنو الحل؟ أنك بتمدلو الأكسجين وتسكر عليه المصدر متاع التلوث اللي ما عادش ينجم يتنفس. هذه حاجات ما تستناش، وهاي فهمت الناس بالجائحة أنه موضوع
التلوث متاع الهواء مسألة حياتية يرجعت، بمعنى ما تنتظرش. به هذا فيما يخص وضعية نقولوا نحن خطيرة، كيف ما صار مع المصب متاع السجومي في وقتها، يعني عن كا اكستريم، واللي مع الوقت ومع البريسيون خلى انه المجتمع يتلمد مع بعضه والجمعيات المحلية ويدزوا في اتجاه انه يعني ظاهر انه التلوث اللي صار خلى المجتمع يمارس دوره المجتمعي العباد يعني في البعد العام في الاسباس بيبليك، ويقدموا يحاولوا يعملوا حاجة بور ان بيان كوليكتيف. به لكن في القضايا الاخرين اللي سامحني باش اقول لك حاجه، في المجتمع المدني يتحرك في برشا قضايا، نوعيه القضيه هذه قضيه من الخطوره بمكان انها تتعلق به يتنفس ويعيش وغدوه توجد ولا ما توجدش. اي هذاك اللوجيك متاعي، يعني القضيه قويه، فهمت، اللي خلاه هو يتحرك. توا نحب نتسائل على خاطر عايشين مشاكل ايكولوجيه عديده في تونس، بيئيه بالاساس، مع التلوث مع الدشة مع كل شيء، لكن ما همش فك البروكسيميتي ديريكت والا الامباكت الكبير المباشر اللي يخلي العبد يتحرك ويضايق في ساعه ويلم بعضه. دونك هوني لازم une certaine réflexion, une certaine organisation, تنظيم مجتمعي اللي يخلي المجتمع يكون على قليل قابل باش يتنظم خير في مواضيع اللي تهم البيئة، وفرد وقت يوصل صوته ويدز في حاجات اللي تصنع ان كادر دو في، طريقة عيش موالمة في المحيط القريب متاعه على قليلة. يعني هوني مثلا تهزنا للديمقراطية المباشرة ولا القدرة متاع البلديات على التربية الاجتماعية المحلية. دونك شنو قولك انت في الفكرة هذه؟ نرجع للتجربة اللي عشناها. المروج 2 كحي اليوم فيه 35,000 ساكن، هو عمادة برك. المروجات الكل نحكي على المروج 2. 2. المروج 2 هو اللي كان مباشر لمصب الزبلة، وهو إداريا يتبع تونس، ما يتبعش ولاية بنعرس، ولاية تونس مش ولاية. دونك هو عمادة في وسط الكبارية ب35,000 ساكن. التجربة اللي عشناها بعلاقة بالمسألة البيئية المباشرة خلات أنه الحي هذاك حتى حزب ما نجم يزرع فيه أنتين لا وقت بن عليه لا تو. علاش؟ الناس هذو بالواقع اللي عاشوه ما عادش يقبل قرارات تهبط من فوق. هذه حاجة مهمة. ويقول لك أنا عايش الواقع وأنا عندي الجواب لهالواقع. وعملنا الفرز الأولي الفضلات من المساكن قبل ما تعملوا الحكومة لا في حي الخضراء ولا غيرها. دونك اللي لا ديسنتراليزاسيون لا مركزية بارتير دو لوكال تير. به وسير تيران كيفاش يتبلور هذا اللوكال؟ هو التجربة اللي عشناها مع المصب خلت الناس تفهم أنه الموضوع البيئي والعلاقة مع البيئة ما هيش نزوة، ما هيش طموحات برجوازية الناس ما عندها ما تعمل هاو باش نتلها بالإيكولوجي. لا، فهموا لأن مستهم مباشرة أن المسألة مسألة حياة أو موت. الحياة في فضاء محترمة فيه المكونات البيئية الكل، وأنه الإنسان جزء من الكائنات الحية غادي. هو الجزء المؤثر ربما أكثر لأنه متطور على غيره، ولكن فهموا أنه ما نجمش يعيشوا وحدهم.
من هنا 30 هكتار متاع المصب تحولوا إلى منتزه. دونك زراعة أشجار بجميع أنواعها، ما مكان أنواعها، والطيور توجدت والدنيا الأخرى يعني الحياة رجعت، بما انعكس مباشرة على نوعية الحياة في وسط الحي. مثال باش تفهم شنو نقصد. الناس اللي جاوا سكنوا غادي كانوا قبل ساكنين كري ومحلات ظريفة، ونحكي على عمال، يعني كانوا في حياة شعبية. كي جاء الغادي وبناء وارشيتاك تعاونوا على تخطيط المبنى والاستغلال الطاقة الشمسية والهواء والواحد، خليه عاد راك فلسنا، كنا نشري خبزتين نعشوهم تونا نشري 4 و6. يعني حتى صحيا الناس ولات تستهلك في الغذاء ما عادش تستهلك في الدواء. دونك جيت من شراء نحى المصروف نتاع الدواء، الناس ديما مرضى وديما اقل حاجه فهمت يتيحوا مرضى. غادي كيف الوضع البيئي يتحسن وتبدل ومصدر التلوث تنحى، ولات عنده شاهيه نتاع ماكله ولا شاهيه نتاع باش يتحرك ويمشي ويجري. وعملنا دورات نتاع الدراجات والرياضه الجميع والعدو وغيرها، هذا كله انعكس ايجابيا على صحتهم. مع نزيد نعطيك تأثير آخر، هو المردود المدرسي. أول عام كانت نسبة النجاح 51.5%، بعد 3 سنين أصبحت مدرسة المرشدين الأولى في ولاية تونس ب98%. مش معنى هذا كان الجانب البيئي. وقع زاد خدمة أخرى في لاكومبانيمون نتاع الصغيرات وبيداغوجيا التواصل مع الصغير والتربية البيئية من روضة حتى المدرسة. يعني اللي قاعد تقول فيه أنت نتصوروا تقريبا خلاصة عقود من الخدمة في منطقة المروج 33 سنة بالضبط. 33 سنة، لكن فرد وقت يحل التفكير على أهمية البعد المحلي في يعني البلديات الكومون. يعني وقت اللي الكومون يكونوا هما فما مشكلة في تونس. كيف نقول تونس العاصمة اللي تحكي فيه أنه التصاق البلديات بالواقع اليومي المباشر صحيح في خارج مدينة تونس. مدينة تونس فيها بلدية واحدة وفيها 15 دائرة. اي مش شنو بلدية، ثم بلديات، ثم بلدية حلقلوات، كرتاج، سيدي حسين، يعني ثم برشا بلديات في تونس. نحكي على بلدية تونس العاصمة اللي تعد فوق من 1,000,000 ساكن. العلاقة بين البلدية والمواطن أبعد من اللي تتصوروا. يعني في وضعية تونس العاصمة صعيب برشا، لأنها عاصمة يجب تقعد بلدية من الحجم الكبير وعندها دوائر هما بيدهم من الحجم الكبير، وعلاقتهم مع المواطن تكاد تكون غايبة. ما لكن هذا فرد وقت قاعد يكون فرد اتجاه متاع الكلام اللي نحكي فيه، انه قد ما تكون الامبلور والكبر متاع البلديات الصغار، وقد ما الاكسيون متاعهم تكون افيكاس. اكيد المشكل شنو بالضبط؟ اليوم في تونس فما اللي يقيس بالشبر، فما اللي يقيس بالفحجة. شنو اقصد من كلامي؟ ناخذ مثلا ولاية المستير فيها 28 بلدية، أكثر من الشطر متاعهم ما عندهمش 5,000 ساكن. فهمني؟ كي نجي نشوف الفحجة اللي هي بلدية تونس، نلقى حي اسمه المرشدين فيه 35,000 ساكن،
ما عنده حتى خدمة بلدية مضمون يزم يمشي 5 كيلومتر مش عام. فقط الأبسط عملية في خدمة بلدية أنه باهي تنظف كلاراج بيبليك، الكلاراج بيبليك عملته لافاش، الزيقوات عملتهم لافاش، كل شيء لوتيسما نورمالمون حي متوفر فيه شهور الدنيا. جي هذا كله مش موجود، معنى هذا كله واحد. الخدمة البسيطة متاع باش تطلع مضمون ولا شهادة ولادة ولا تحب انت البيرو اسمك تمشي للكبارية، معناها تضرب المسافة والوقت ووسيلة النقل مش موجودة، تهبط لتونس أسهل لك ولا تمشي المروجات الأخرى أسهل لك. دونك فما مشكل في بلدية تونس والبلديات الكبرى. جست نحب نكدري شوية النقاش هذا على خاطر أنا نحب نفهم كونسبت، نحب نفهم كيفاش العلاقة بينات البعد الإيكولوجي والبعد الاجتماعي، كيفاش بيناتهم علاقة، شنية لي زيليمون اللي نجموا يدخلوا في المعادلة باش يخليوا المجتمع يتحسن اجتماعيا والبيئة تتحسن إيكولوجيا. دونك هذا شنو نحب نعرف. اللي فهمته من كلامك توا انه البعد متاع البلديات مهم، والبلديات وقت اللي يبداو في كبر معقول مش كبير برشا اما لا تاي من تاع 25,000 habitants انت يعني معينة صغيرة مش كبيرة برشا. ما هو بالمنطق يعني ما الخدمة متاعهم تكون معقولة يعني سهلة قريبة تستجيب للحاجيات تاع الناس وحاجيات البيئة زاد في نفس الوقت. دونك هذا لب الفكرة وخلط له يعني أهمية أنه الأكسيون لوكال مونيسيبال تكون موجودة. لا ديسنتراليزاسيون، لا مركزية كيفاش تنجم تعاون باش يتحسن في المستوى البيئي، وفرد وقت إذا تحسن المستوى البيئي بطريقة مباشرة المستوى الاجتماعي ولا كاليتي دو في فهمت باش تكون متحسنة. وقت نقولوا ديسنتراليزاسيون أو لا مركزية وهما بالنسبة لهم يحوصلوها معتمدية. المعتمديات مش قد بعضها، لا مساحة ولا سكان ولا ميزانية. دونك أنا هي لا مركزية نحكي عليها فرضا في لا مركزية باهية اللي ما هيش هنا برشا ولا على اليمين برشا ولا على اليسار برشا، أنها تأخذ بعين الاعتبار ان تيريتوار فضاء معين، هو بيدو الفضاء هذاك مش مقسم إداريا في بيرو وورقة وستيلو، يجب يكون مقسم حسب الوضع الطبيعي. إذا فيه واد مش اللي ما فيش واد، اللي فيه غابة مش اللي ما فيش غابة، اللي فيه صحراء مش اللي فيه البحر. إذا التقسيم ياخذ البعد البيئي من الأول، أرانا وقتها نجموا نقولوا أنا قاعدين التريتوار هذا الفضاء هذا قاعدين نقويو في الحاجات الإيجابية فيه ونقصوا أقصى ما يمكن في الحاجات المضرة بما فيهم تصرف الإنسان، لأنه الإنسان مش يلعب دور إما حامي للموارد الطبيعية وعلاقته بها هي علاقة الصغير وأمه لأنه يرضى عملها، فهمتني؟ وإذا أمه ما عادش عندها ما تاكل ما عادش عندها حليب، ايش عنده باش يرضع؟ ما عاد عنده يرضع شيء. دونك التقسيم يلزمو ياخذ بعين الاعتبار البعد الجغرافي. شنية طبيعة المنطقة؟ ما تجيش انت تعمل تقسيم اداري كياس طريق على اليمين تبع ولاية تونس وعلى اليسار تبع بناروس، والطبيعة في هذا الكل وين؟ كي تصب المطر وين يمشي الماء؟ منين يجي وين يمشي؟ كلها خطيني مش في ولايتي. من بعد تولي اشكاليات يعني في ما هو التخطيط من بعد باش ياكل بعض. دونك البعد
متاع اللامركزية يلزم ينطلق من الطبيعة متاع المنطقة. ما تجيش على خاطر كياس انت عملته كياس، في الاصل ما كانش موجود كياس، واذا هو ويت ايش عملنا وقتها؟ عملت فيه كياس وقت هو شايح، ما وقت اللي جات المطر هاو فما نقصين تحت الكياس يهزهم الويت، والاخر منع على خاطر فوق الكياس. يعني التقسيم لازم يعاود يتراجع من جديد. ابسوليمون. تقسيم من أنا ناحية تقسيم بلدي مثلا، التقسيم الإداري على مستوى محلي، وأنا قلت لك من الأول الفحجة والشبر. إذا هذه معتمدية كيفاش تقسمت معتمدية؟ جاو في ورقة وقالوا هنا ويعملوا خط وفات الولاية هذه بدأت الأخرى. علاش هنا وفات؟ علاش ما يكونش غير هذا؟ إذا ما تاخذش البعد البيئي من الأول في التقسيم الترابي باش تعمل الهياكل هذيك، راك من بعد أنت من غير ما تشعر ساهمت في خراب البيئة، وبالتالي أصبح الفضاء ما هوش مهيأ لاستدامة الحياة فيه. به كي ناخذ مثال في الباب هذا، يعني على أنا قياس التقسيم البيئي نجمو ناخذوه بعين الاعتبار. يعني شنية ثم جبل ندخلوها في بلاصة وما نقسموش جبل على اثنين، ولا ثم اون ريشيس بارتيكولير يعني ناخذوها. في l'écologie on parle d'écosystème. l'écosystème ماكرو ولا ميكرو؟ يا أخي ليه جيولوج هما اللي قسموا. تاخذ البعد البيئي في المنطقة بالضبط. غير شنو توجيه مثلا واحد تقصها على اثنين قال هذه ولاية ما شنو هذه ولاية، هي منظومة كاملة بيئية يعني قضيت عليها باش تعقد التصرف فيها هما يلعين في البلاصة الأخرى، واللي بحذاهم العين ما باش يشدوها لا هذه تبعتنا احنا ولايتنا احنا مش تبعتكم انتم ولا معتمديتنا احنا. سي ابسورد. ولا تجي انت جزيرة كما جزر قرقنة ولا غيرها، هالمنظومة الطبيعية متاع الجزر ما تنجمش تطبق عليها الموجود داخل في البلاد. إذا ما تاخذش البعد هذا من بعد كأنك تركب عليها في شيء مش متاعها وما يتناسبش معها ومش قابل للحياة، بالتالي الانعكاس الاجتماعي باش يكون سلبي لأقصى درجة. لا بتهش كيما صار في الصحراء. وإذا تصير يعني تقسيم عادل على حساب البعد الإيكولوجي ولا الإيكوسيستم المنظومات الحيوية، نتصوروا نحاولوا نستخيلوا يعني الواقع. لا هو ما فماش حل آخر إذا نحبوا تنمية مستدامة. نتصوروا صار هذا، ولا ناخذ مثال يولي قابل للحياة يعني. قابل للحياة قابل للاستمرار وقابل للتطور. وقت اللي انت تجي من الأول تذبحوا تقصوا على اثنين، شو مجرى واد تجي تقصوا مش تعمل؟ ايه ما ثم وديان توال لا مجردة يعني شق 4 ولايات يعني شوف أنا قلت لك من الأول فما ليكوسيستم ماكرو وفما ليكوسيستم ميكرو. وقت جيت تقول لي أنت حدود ولاية تأخذ له ماكرو، الولاية هذيك طبيعتها شنية، مش كما ولاية في الصحراء، كما ولاية في جبل ولا في سهل. هذا ما معطيات وميزات المنطقة. أنت ميزات الموجودة فيها المنطقة لازم تاخذهم بعين الاعتبار، باش تحميهم، وثانيا باش تثمنهم ويكونوا هما قابلين للحياة والاستمرار، والبشر غادي نجم يعيش. خاطر وقت تجي تعمل أنت تقسيم إداري مقلوب على رأسه في منطقة صحراوية
كأن قلت للصحراء هاي بربي تعالي شو وقفت هنا تزيد قدم هزم وش يبني ديار ما عندهم حتى علاقة بالوسط هذاك يهزهم له الرمل هاك بنيت مدرسة وبنيت ما نعرف شنو بنيت كذا هب الريح اردمها. جست نفهم السبتيليتي متاع الفكرة هذا في تأثير تصرف، يعني وقت اللي يصير تقسيم غير مناسب بالبيئة الجغرافية معادي كريمة ولا معادي التصرف من ناحية السلطات يكون معقد على خاطر المنظومة الجغرافية هي موجودة هكا ولا هكا، ما يمشي يتصرف فيها لأنه هو دخل في صدام معاها، هو ما حاولش يفهمها ويتعامل معاها ويوظفها بالجانب الإيجابي. كيفاش التقسيم يوظف في الجانب الإيجابي؟ يعني هو تقسيم على الوراق، يعني في الآخر من بعد من ناحية التصرف لا ما هو تراساج سولو تيران يعيشك. أنا نعطيك مثال بسيط، الدائرة متاع الغابات تتبع ولاية كذا من كذا، والدائرة متاع الغابات متاع الولاية الأخرى، وتجي أنت في الحدود تقصها بشكل اللي لا عاد هذه تنجم تتدخل مع المجرى الكل ولا الأخرى تتدخل مع المجرى الكل. دونك القوا رواحهم لا أنا أخوي دايرين ما عنديش حق نمشي يا وديك تشعل فيها النار، لا خدتيني تابع الآخرين قالوا وما تطفيهم. ça devient ridicule absurde. صحيح في وضعيات هكا استثنائية ولا وضعيات ايكو سيستم ميكرو ماكرو لازم تاخذوا مع الاعتبار باش تتجاهلوا راه مخططاتك الكل يقفز لك بهم تو سامبلومون ويقول لك صرفنا مني شنو صرفت جيت في بقعة اللي باش يهز الواد هيك هز الواد اي ومن بعد يقول لك لا ناتور نيم با لو فيد، اذا تصلع انت وضعيه نتاع فراغ ما تدخلش في يعني خصام مع الطبيعه، كون حليف للطبيعه. انت جزء منها، ما تكونش بيرتورباتور، انت عنصر نتاع قعبيش النتيجه وراه باش تعطيك حساب. سعادة يعني لا ريتوريك متاعك الاكسبشنال. باهي دونك ثم حاجة أخرى اللي نراها يعني حكينا شوية عليها اللي هي الديمقراطية ديريكت، الديمقراطية المباشرة. كيفاش نجم إذا يصير تطبيقها تأثر مباشرة على البعد البيئي والإيكولوجي والاجتماعي زاد مربوطين ببعض. هو وقت نقولوا ان ايكو سيستم صحيح فما البعد البيئي فيه كله، ولكن المكونات متاعه زاده فيها البشر. انت باش تعمل فلاحه وتنجم تكون مهندس كبير وعندك برشا نظريات وكل شيء، هل في إمكانك أن تستغنى على التجارب متاع الناس اللي عاشت أجيال غادي، لأنهم عندهم بعد التاريخي والتجربة الإنسانية على عين المكان؟ معقول. إذا أنت ما تأخذهاش بعين الاعتبار تجي في البذور متاعهم الأصلية تعبث بها، لا صعب علي هذه، وتجيب حاجات اللي ما تنجمش، خطر السيكل دو لا في فيه مراحل، وانت تحسب 12 شهر هنا و 12 شهر نتاعك، فما سيكل كامل تاخذه بعين الاعتبار كسوال الحيوان ولا النباتات. الناس المحليين عارفينه وتولدوا معاه وكبروا معاه وعاشوا الأطوار الكل، وفي ظرف متاع جفاف شافوا أنهم اللي قعدوا عايشين وأنهم اللي ماتوا في سفيسة على خاطر ما نجموش يقاوموا جفاف، ولا العكس جات موجة متاع برد ولا جات موجة معناها فيضانات، أنهم البلايس اللي منعونا وكذا. هذوك كلهم يوجهوك باش تعمل تخطيط مستدام، لأنك فعلت العناصر الحية متاع المنطقة، مش جيت سلطت عليها. وهذا المشكل متاع القرارات اللي تجي من فوق. البحث العلمي ضروري وأكيد، ما فماش بحث ينجح
وهو منقطع تماما على تاريخ المكان هذاك. إذا البعد هذا ياخذ بعين الاعتبار الأمور تمشي. يعني أنا نفهم راهو البلاصة أي بلاصة بالعباد اللي فيها يهزوا معاهم يعني خبرة اللي تتعدم على عشرات السنين، ان سافوار فير، ان فاسون دو فوار دو غوفرني على القليله. لا تنظيم حياتهم الكل، تنظيم حياة لازم ياخذ بعين الاعتبار الابعاد هذيك. براتيكمون نحب نعرف كيفاش نجم تتبلور هذه يعني على الميدان، يعني كيفاش علشان سألتك حاجة تقنية هي الديمقراطية المباشرة. تنجم تكون الديمقراطية المباشرة يعني تخلي هالسافوار فير، ما هو الجانب التشاركي هو اللي موجود. انت جاي تقوم بدراسة على المنطقة هذه وتسمع رأي المتساكنين غادي باش ينوروك على أبعاد ربما كان فيها ظل انت ما تراهاش. دونك دراسك تكون أقرب للواقع وتنجم تتفاعل مع الواقع وتنجم تأثر فيه بالإيجاب، لأنك خذيت الأبعاد الكل. وإذا جهلت هذاك الكل تولي تنطلق من الهواء، النتيجة متاعه تحيد فشخ. فماشي تجارب في العالم حتى كان مش في تونس يعني اللي الديمقراطية المباشرة خلات يعني العيشة في منطقة معينة تكون خير يعني بيئيا واجتماعيا. ولو نرجع التاريخ القديم ولا حتى جديد، ما تبنتش الحضارات في أماكن ما فيهاش حرية وما فيهاش مشاركة وما فيهاش مبادرات. مهما كان السلطان ولا الملك ولا اللي تحب انتي، اللي نجحوا هم الناس اللي حاولوا يلموا حولهم أكثر الأعداد من الناس اللي تعرف ايش فما وش ما فماش واقتراحاتها بناء. ايوه اقول لك العدل الاساس العمران يعني هي هذا هو. يعني دونك مش الصيغه نتاع التشاركيه والميدانيه وتحكي مع الناس الاحداث اليوميه، لانه حدث مع حدث يخلق ديناميك اخرى. انا نرجع بكم نقول لك راهو المرج 2 تجربه في حد ذاتها فريده من الناحيه هذه. مثلا تسميه الانهش، قالوا شو علاقته هذا بالايكولوجيا ولا بالسياسه ولا بلا تحب انت؟ لا نقول لك انا راهو في عمق السياسه. واحد يحس بالابارتونونس للاسباس في عمق يعني. السياسه شنو المنطلق احنا نتاعنا؟ قلنا اليوم المجتمع يعرفوا الكوارجي ويعرفوا فلان وزير ولا فلان والي ولا كذا، لكن ما يعرفش اللي طبيب الفلاني عمل الدواء الفلاني واللي هو قاعد يستعمل فيه. ما يعرفش اللي اخترع التليفون، ما يعرفش كذا. دونك بما فيهم النباتات الطبية وأهميتهم وكذا، لأنه يقول لك الوقاية خير من العلاج ويقف لكمل الجملة. والغذاء قبل الدواء، والغذاء منين باش تجيبه؟ من الطبيعة. إذا أنت جيت المنظومة الطبيعية فلقتها تولي تشري في الدويات اللي هما اصطناعيين، وربما المواد الطبيعية يجيبوا فيها من بلايص أخرين اللي ما فلقوهاش، وكان أنت حافظت عليها راك تنجمها اللي تدخل حتى في تركيبة الغذاء. هي السلسلة مربوطة ببعضها. أما تسمية الأنهش بالنباتات الطبية، تسمية الأنهش بالطيور المهددة بالانقراض، تسمية المخترعين، تعطي رسالة للصغير أنه يحاول يفهم ويكتشف. وحتى كي يسميهم هما الأهالي المنطقة إيه ما نشمع كيلك احنا سميناهم فلتفهم يعني باش صغارنا البعد هذاك ياخذوه بعين الاعتبار. به قلق شوية البلدية ما يفرضنا ما يعني نعرفش اسكو كي نراوها من مفهوم عدائي على خاطرنا قاعد نشوف مش عدائي، عدائي وميليتون. لا هو المشكلة ما هو نحكيو على الديمقراطية والتشاركية والديمقراسي ديريكت. انت باش تسمي النهج متاع داري اللي نسكن فيه انا ما عنديش فيه راي. المفروض انا عندي راي قبلك انت.
هي من المفروض ما لكن هانا تشاور مش المجتمع هذا متاع مدينه ولا متاع حي باش يسميوا فيه اسكو ثم اكسيون ثم ديمارش هما قاعدين يقوموا فيها في المستوى المحلي باش يوصلوا. احنا عملنا ديمارش هذيك في الوضعيه نتاعكم. مشينا للبلديه واللجنه نتاع تسميه لانوج وقلنا لهم ماناش قابلين باش تقعد هكاك. قالوا لنا جيبوا لنا اقتراحات. قعدنا 3 سنين نطبخوا في الاقتراحات هذه وعاركنا عليهم في الكوميسيون وعدينا. باهي دونك توا مع بعضنا شفنا اللي جوست حبيت نأكد عليك راهو حتى الديمقراطية المباشرة وغيرها ما يلزمش تهبط بالباراشوت. اي تخرج من الباز. يلزم المواطن يكون مواطن. وهل عنا مواطنين بدرجة معينة في تونس من الوعي نحكي. الكل يقول لك احنا مواطنين يقولوا انت ايش عملت. هو راي تونس تقريبا كدولة جديدة نسبيا ومع أعوام يعني بن علي والثورة دونك ديما تبقى الحس اللي يهم الفضاء العام مازال محدود وقاعد يتربى ويتعلم مع الوقت يعني بشوية ومازال يعني أعوام باش بشوية العباد تنجم تتنظم على طرق معينة وتهتم بالشأن اللي يهمها في الشأن العام على خاطر نتصوروا حاجة مهمة وحاجة أكيدة وضرورية باش واحد يدخل فكر لبانويسمون سوسيال. فهمت واحد يكون يعرف راو البلاصة هذيك إذا تبدأ مسخة تهمه هو. فهمت هو يولي يشارك في تنظيفها. البعد هذايا فاش يتمثل احنا نحكيو على المواطنة. انت مواطن يعني الفضاء العيش هذاك تحسه الفضاء متاعك. دونك معني به مباشرة. كانوا نظيف كانوا مسخ كانوا مصلح كانوا مكسر كانوا اللي تحب انت. اليوم التصرف متاع الإدارة بالتسلط من فوق قاعدة تقول له قدام باب داره ما يهمكش بتاعي انا مش بتاعك انت. هنا المشكل. انا نتصور انه يعني كل شيء قاعد يتحرك. كل شيء قاعد يتحرك. نحكي في تونس ونحكي لا غوفرنانس في تونس كل شيء قاعد يعني ما مرميته قاعده تيب يعني حاجات ساعات يكونوا مضادين وثم حاجات تطلع تدافع يعني ثم تدافع بينات عديد يعني مكونات نتاع المجتمع ومعاه يعني الحياة قاعدة تتحسن. أكيد قاعدة تتحسن وقاعدين نجموا يعني كل 3 سنين كان واحد يتذكر يعني المراحل ثم حاجات قاعدة تتحسن ثم حاجات au moins on retient un message de positivité يعني في ما هذاك غراس كوا غراس المواطنين بالمجد متحملين مسؤوليتهم وما يخليوش اللي باش يخرب يقول له لا هذه تجي هكا ما تجيش هكا. فهمتي وهنا نرجع الديمقراطية ديريكت. اي صحيح. لكن انت غادي تقرر وتسلط وكذا والميزانيه توجهها غاديك وكذا دونك احنا ندافع على الميزانيه التشاركيه. هو راهو للامانه ثم في بلاش ثم الميزانيه التشاركيه في البلديات ما ندخلش في التفاصيل لكن ثم بلديات قاعده تمارس في الميزانيه التشاركيه ويعيطوا للمواطنين اللي يسكنوا غادي ويقدموا اقتراحاتهم للمنطقة البلدية نتاعهم باش يمكنش طريقة نجم تتحسن ولا تتعمم ولا الكبر متاع البلديات يتراجع. هذاك الموضوع لكن على قليلة اليوم توا لليام ديريكت العلاقة المباشرة مع البعد البيئي وضاحت من باب انه اذا ثم ديسنتراليزاسيون لا مركزية تعاون برشا مش البعد البيئي يكون واضح وملموس ويتحسن. إذا ثم ديمقراطية ديريكت يعني ديمقراطية مباشرة بطريقة مباشرة زاد البعد البيئي يتمس يعني ويتحس
ثم ديما ترجع للديناميكية المجتمعية في البلاصة اللي يعيشوا فيها العباد، ترجع لها بالأساس هي اللي عندها علاقة مباشرة بالبعد اللي للأسف توا قاعدين نشوفوا عليه كان في الخايب. العنصر المحدد وبلاش دوره هو البعد الإيكولوجي باش يتضر هو الإنسان اللي يعتبر روحه جزء من المنظومة هذه الحية، ونعليه مسؤولية يلعب الدور الإيجابي وما يخليش الانحدار، بل بالعكس يسعى لتوفير شروط انطلاق شيء يتطور ويكون إيجابي. بالتالي العلاقة المباشرة بين البشر والطبيعة هي اللي باش تضمن النجاح. بقدر ما الدور متاع البشر يكون فيه تشاركية واسعة وفيه تخطيط ياخذ المنظومة الطبيعية بعين الاعتبار، قد ما نضمنوا من بعد النتائج الإيجابية على المجتمع. وشكرا. يعطيك الصحة سي عادل. يعيشك.